السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة شيوات وصفات حياة الروح. اليوم هو يوم عيد الأضحى المبارك اللي كتسنى لكم فيه عيد مبارك سعيد، كل عام وأنتم بخير. وإن شاء الله يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسلامة وكل ما تتمنوه يا رب، وإن شاء الله تخرجوا فراسكم زوينة علاش لا. فكما وعدتكم في الفيديو اللي قبل قلت لكم غادي نوريكم، يعني نحط لكم فيديو ديال الفطور ديال العيد. فبالنسبه للعيد يعني العيد الاضحى ما تيكونش يعني كسائر الاعياد الاخرى، يعني بحال عيد الفطر او عيد المولد النبوي. فما يعني الفطور ما تيكونش يعني فطور هكا مميز بزاف، ولكن يعني اغلبيه الناس هنا في هنا تيقولوا هذا العيد ديال الاضحى هو عيد فقط ديال اللحم وديال يعني الذبيحه وداك الشيء، يعني ما كيهتموش بالفطور. ولكن حنا ضروري يعني في المنزل ديالنا كيجيو العائله كيحضروا الاحباب، فضروري ما يعني نحضروا ولو غير اشياء بسيطه. فغادي نخليكم مع يعني المائده ديال الفطور كما قلت لكم، مائدتي المتواضعه. فهنا يعني كما كتشوفوا معايا انا حطيت الصابلي اللي كنت حطيت لكم الفيديو ديالو، الصابلي ديال العيد كما كتشوفوا معايا. هنا قريشلات اللي كذلك يعني قبل نزلت لكم الفيديو ديال القريشلات ان شاء الله يعني جميع هاد الصابلي والقريشلات غنحط لكم الفيديوهات، يعني الرابط ديال الفيديوهات عفوا تحت الفيديو. هنا كما كتشوفوا معايا انايا وضعت الحلوه ديال البهله اللي كذلك حطيت لكم الفيديو ديالها. هنا عندنا شويه ديال المخرقه، صراحه المخرقه اللي نصايبها في رمضان، ولكن كنحتفظ بها في يعني في الثلاجه تبقى مده طويله. هنا هاد الحلوه اللي كتشوفوا معايا هذه حلوه ديال الباستا ديال الماكينه اللي قبل حطيت لكم الفيديو ديالها. غير هنا فقط كاين اختلاف بين يعني البوق اللي وضعت في الحلوه ديال الباستا والبوق اللي وضع هنايا. فان شاء الله غادي نوريكم الصور ديال حلوه الباستا. هنا كما كتشوفوا معايا البغرير اللي غادي نوريكم دابا الفيديو ديال طريقه التحضير ديالو، خليكم معايا. هنا بالنسبه للبغرير اللي قلت لكم حضرت في العيد، فناخذوا هنا 250 غرام ديال السميده الرقيقه، وغنضيفوا معها واحد 125 غرام ديال الدقيق الابيض، وغنضيفوا معها كذلك واحد ملعقه كبيره من خميره الخبز اولا خميره العجين. غنضيفوا كذلك معها واحد ملعقه صغيره من الملح، وغنضيفوا تقريبا 3 كؤوس حتى ل 3 كؤوس ونص من الماء الدافئ. فنضيف الكاس الاول ونخلط، نضيف الكاس الثاني، نخلط الخليط بالضرب اليدوي اولا باليدين ديالنا ولا بالملعقه على حسب نتوما باش بغيتو تضربوا. نضيف الماء، نخلط مزيان المكونات مع بعضياتهم. نضيف الماء كذلك كي قلت لكم، فقط 3 كؤوس ونصف من الماء بالنسبه لهذه الكميه اللي انا درت دابا ديال السميد وديال الطحين. من بعد ملي خلطنا الخليط هكا بالضرب اليدوي غنوضعوه في الطحانه الكهربائيه ونطحنوه. فهنا ملي طحناه في المطحنه الكهربائيه كما كتشوفوا معايا، غادي نغطيو على الخليط ديالنا ونخليوه حتى يخمر مزيان. من بعد ملي البغرير ديالنا ملي يخمر، فغنضيفوا عليه واحد نص ملعقه من الخميره الحلوه اولا البيكي باودر عفوا. نخلطوا الخليط مزيان هكا، يعني بشي مغرفه اولا شي معلقه كبيره، نخلطوه مزيان. ومن بعد نوضعوه في المقلاة ديال يعني الخاصه بالبغرير كما كتشوفوا معايا. ونوضعوه فوق النار. انا كنحرك بهذه الطريقه باش يتقاد ليا البغرير.
كما كتشوفوا معايا البغري ديالنا كيطيب بسهوله وكيجي مثقب كما كتشوفوا. مكونات كما شفتوا معايا راهما بسيطه، حتى الطريقه هي بسيطه. كما كتشوفون معايا البغرير ملي طاب هو كيجي على هذا الشكل، يعني كيجي كله مثقب لانه مخرج كامل. شوفوا معايا كيفاش كيجي. نتمنى يعجبكم البغرير اللي حضرت العيد. لكم مره اخرى فمن اللي يعني شفتوا معايا طريقه تحضير البغرير فطريقه سهله وبسيطه كما كتشوفوا معايا كيفاش كيجي. هنا وضعت كذلك واحد شويه ديال السلو في هذا المكان، وضعت هنا شويه ديال السلو كذلك. هنايا المعلقات باش نهزو العسل. هنا كما كتشوفوا معايا شويه العسل مذوبه مع الزبده، وهنا شويه زيت العود اولا زيت الزيتون هنا حيت كاين اللي كيبغي البغرير بزيت الزيتون. وهنا كما كتشوفوا معايا المناديل باش نمسحوا اليدين ديالنا. وفي هذا المكان كما كتشوفوا معايا الصينيه اولا البلاطو ديالنا اللي وضعت فيه الترموس ديال القهوه، وضعت هنا البراد ديال اتاي والكيسان. فهذا اولا هذه هي المائده ديال الفطور ديال اليوم ديال عيد الاضحى. وكما قلت لكم راه الاغلبيه ما تهتموش بالفطور ديال العيد، ولكن حنا ضروري ولو غير اشياء قليله. يعني المائده عيد ديال يعني الفطور ديال الاضحى راه ما كتكونش بحال الاعياد الاخرى، بطبيعه الحال كتكون ناقصه بزاف، ولكن يعني مائده على قد الحال. نتمنوا تقبلوا عليها. ونكب لكم واحد الكاس ديال اتاي، اللي بغى يجي يشرب معايا مرحبا. فكنرحب بكم من مدينه الجديده. كما كتشوفوا معايا الشاي ديالنا شاي دكالي، نقدمه لكم بالصحه والراحه. فنتمنى يعني يعجبكم هذا الفيديو. فكما قلت لكم هذا فقط مائده بسيطه متواضعه خاصه بالعيد، متواضعه كما كتشوفوا معايا. وكما كتسمعوا برا راه الناس كيجريو يعني الجزاره كيدوروا في الزنقه كيجريو يغوتوا باغيين يمشيو يذبحوا للناس. فاحنا فهاد يعني من بعد الفطور اول حاجه كنديروها هي يعني كونوا شارين النفقه ديال الشعر. الصراحه هاد النفقه اللي يعني الناس ما بقاوش كيستعملوها بزاف، ولكن احنا مازال متبعين التقاليد المغربيه، النفقه والزيف ابيض. فضروري يعني ورا الفطور ديال العيد الاضحى كنديروا النفقه يعني الشعور ديالنا، وتنغطيهم بالزيف ونخليوها حتى للغد عاد نغسلوها. فكما قلت لكم هذه هي يعني المائده ديالي، وهادو هما التقاليد ديالنا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. اللي عجبو الفيديو يدير لايك الفيديو، وما تنساوش تشاركوا معايا في القناه ديالي باش يوصلكم دائما الجديد ديال القناه. وكنتمنى لكم عيد مبارك سعيد بكل ما تمنيتوا ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.